لك اختار لي مدرب عرف كيف يوظف اللاعبين المنتخبات، المنتخب نفسه. وبكل صراحة هناك عدة مدربين يعني أبانوا عن مستوى لائق جدا، ولكن المتميزين أكيد بينهم اثنين هم اللي وصلوا للنهاية. أخص بالذكر طارق سكيتيوي وجمال السلامي. لماذا؟ لأنه يعرفوا إمكانيات كل لاعبين، وسبق وأن ذكرت البارحة بأنه جمال السلامي يعني في تدبيره. لا بنجيب على شعر مباراة النهائية بنجيها بالتفصيل، والمدربين بالتفصيل لعدة عناصر. البطولة، أنا أكلمك على البطولة. لا على البطولة أولا لأنه يعرف كيفاش يقرأ الخصم، ويعرف يوزع المباراة. نعم. يعني في مراحل، ويعرف أي وقت يمكن يعمل تغييرات حسب قراءته اللاعب، لأن المدرب ما كيكتفيش يعني بإعطاء أدوار الدفاعية والهجومية لكل لاعب حسب مركزه، ولكن له دور أساسي كذلك في إدارته للمباراة، لأنه كل مباراة تختلف عن الأخرى. ففي إدارته للمباراة يعرف كيف يقرأ قراءة جيدة للمباراة، ويكون مركز كذلك بشكل كبير جدا في مباراته، حتى ممكن أفكاره توصل، وكذلك اللاعب يقدر يغير من أدائه فترة من الفترات، وهذه شاهدناها. وإذا ما غير اللاعب أدائه وما أعطاش الأداء اللي كان ترجع فيه ويشوف فيه بأن هذا الأداء كيعطي، ممكن كيغيره. وممكن تغيير مش لاعب، كذلك لاعب بعض الأحيان تغيير مراكز لاعب في مركز آخر ممكن يعطي فيه أكثر حسب الخصم وحسب إمكانية اللاعبين. وأظن بأنه طارق سكيتيوي نجح يعني في توظيفه للاعبين، وكذلك في إعطائه وفي تواصله مع اللاعبين، لأنه هناك عنصر الثقة أولا، والعنصر بأنه خطابه يوصل بسرعة ويفهمه اللاعب بسرعة ويؤدي داخل الملعب.